اهلا ومرحبا مرة اخرى في درس جديد ديال Cash Forex Trader. غنهضروا على comment analyser le marché، كيفاش نحددوا شنو هي les techniques اللي نستعملوها باش نعرفوا ال mouvement الجاي ديال chaque paire de devises. كاين اولا deux types d'analyse de marché، l'analyse fondamentale et l'analyse technique. غتسولوني تقول لي شنو وحده اللي كنستعملو، شنو وحده اللي ما كنستعملوش. غنجاوبكم، غنقول لكم مثلا نمشيو للحرب ونديو معانا السيف بلا ما ناخدو un bouclier de défense. C'est le même cas هاد les types d'analyse، جوج بيهم كنستعملوهم. غنبداو ب la première analyse اللي هي l'analyse technique. L'analyse technique كيستعملوها ال traders كاملين، كيتبازا على l'historique القديم ديال ال mouvement ديال ال prix pour déterminer ال mouvement الجاي ديال ال prix. عاود مثلا عندنا l'histoire tendance à se répéter كما كتشوفوا هنايا. مثلا اذا كان ال mouvement ديال ال prix ديما كيضرب في واحد résistance، هاد la barre هادي ديك الساعة باقي ما جيت الدرس غنشرحو support وال résistance في l'analyse technique. اذا لاحظنا انه كاينه ديما ال prix كيطلع كيتموفا كيضرب في ال résistance، كيهبط كيعاود يطلع كيضرب في ال résistance، كيضرب عاود في la résistance، كينزل chute. ها هو هنا جبر واحد support، طلع support. هاد support ال résistance on va les mettre en considération ونستعملوهم خاص نقط اساسية باش اللي يقدروا يديتيرميو لنا باش نعرفوا به ال mouvement الجاي ديال une paire de devises. كما كتشوفوا دابا هنايا عندنا العملة ديال الدولار الين. باش نشوفوا هنايا بعدا اي chart ديال باش نعملو l'analyse technique كنختارو ال période ديال باش نشوفو كل مثلا هنايا عندنا هادو كيتسموا les bougies، ديك الساعة نشرحوهم. عندنا la partie ديال la partie اللي ماجا مور هاد ال cours، كل bougie كتريبريزونتي شنو وقع في هاد la période. هنايا عندنا شنو période عندنا période par mois، نقدرو نشوفو intervalle jour، intervalle semaine، اولا بلي 4 heures، 1 heure. ديك الساعة حنا في ال trading ديالنا نبقاو نستعملو غير هادو. و باش ندخلو في les trades باش تكون l'entrée ديالنا في اي trade plus précise كنستعملو كندخلو كنعملو هاد l'intervalle période ديال 15 minutes. نشوفو هنايا باش نشوفو هاد القضية ديال التاريخ كيعاود نفسو. مثلا انطراسي كما تشوفو هنايا كانت عندنا واحد ال support هنايا قديم، كضرب في هاد ال support كتعاود ال support ضرب هنا طلع هرس ال support. ال support ملي كيبدا يتهرس كيولي résistance، على ضرب هنا طلع. دابا هنا ملي فات هاد اللعيبة وهرس هاد résistance، alors هاد résistance رجعت support. كنلاحظوا بلي هاد ال support هذا ها هو effectivement c'est un support، ضرب هنا عاود تكونسا طلع، عاود ضرب هنا عاود طلع. كان déjà support شحال هادي. نزيدو نتاكدو دابا نعملو راس واحد ال support اللي هو غيكون في هاد le niveau هذا، نرجعوها l'histoire شوية. غنلاحظو بلي déjà في هاد le niveau هذا كانت عندنا واحد كان عندنا واحد un support اللي هو يكون قوي بزاف. Le même cas نفس الحاجة résistance، ها هي واحد la résistance هنا نضرب فيها غلط، هنايا عاود نفس الحاجة. دابا هنايا نقدروا نعرفوا plus ou moins مثلا اذا ال prix طلع ال mouvement طلع هنا الفوق، كاين forte possibilité انه الثمن يهود une fois يضرب في هاد la résistance. Alors حنايا شنو كنجبرو؟ كنتسناو ال mouvement ديال ال prix يطلع هنا وصل هنا، ديك الساعة on va effectuer trade ديال ال sell ديال البيع باش يهبط. ديك الساعة chaque fois نقدرو نعملو ال target ديالو مثلا يعني حتى يوصل لهنايا، on va sécuriser plus de لاين 200 points، 200 points، 200 points اذا كان 200 pips plutôt. حيت شرحت لكم شنو هو pips. 200 pips اذا كان كل pip كيساوي دولار ولا كل pip كيساوي 10 دولار، راه تبارك الله راه الربح غيكون ما بين entre 200 دولار و 2000 دولار juste في هذا ال trade هذا. و bien sûr ما نساوش عاود تقدر تكون خسارة عاود، ولكن l'avantage ديال الفوركس كما قلنا لكم هو انه كنحددوا. وياخد trade. اذا كان ماشي رابح فواه، خاصو يوقف الربح ديالو. اذا كان ماشي خاسر، stop loss كتسمى، فين توصل الخسارة ديالو. حنا كنحاولوا ديما نعملوا مثلا trade، مثلا niveau الخسارة ديالو وصل مثلا juste من هنايا ولا هاد كتبان لنا مثلا هنا في هاد la partie هذا واحد la résistance اللي هي شوية ماشي mais bon، عندنا هنايا واحد الراس ديالها وعندنا هنايا عاود ça marche. عندنا alors دابا l'analyse fondamentale اللي هو السلاح ديالنا الثاني في l'analyse باش نديتيرمينو les prix. مثلا دابا هنا sur Cash Forex Trader عندنا une partie ديال واحد la partie sur le site ديال boîte à outils، تما كاين lien pour voir en direct وكيعطي كاع les news اللي كيخرجوا في النهار، وكل chaque devise، chaque كل عمله ها ال news وها الساعة ديالها. حنايا parfois on évite de faire des trades في هاد les news، حيت غالبا les news ما كيكونوش واضحين. شنو ال news اللي كيكونوا واضحين ولا لا؟ هما مثلا ال news ديال تاشير البطاله. تاشير البطاله، يا اما اذا كانت البطالة طالعه كطيح la valeur ديال ال devise، اذا كانت البطاله، ال niveau البطالة طايحه، كتطلع la valeur ديال ال devise. Alors de préférence ما تريديش ملي تكون news، كتكون news قويه. دابا نشرح لكم هنايا في واحد ال site اللي هو معروف بزاف، اللي هو Forex Factory، هو اللي نتبازاو عليه في l'analyse fondamentale. Alors حنا دخلنا لهاد la page Forex Factory هنايا، today November 6. Donc اليوم هادو كاع les news اللي دازو ديال USD، ديال الدولار، Canadian dollar، ال pound، اليورو. هنايا فهاد الوقيته هادي راه باقا ما جا السوايع ديالها. Mais bien sûr خصكم تبدلو شنو كيعيطولو time zone ديالكم. Je veux configurer GMT, save settings, ça marche. On l'accueil. Alors c'est bon، دابا actualisa معاود. Donc دابا actuellement عندنا واحد news اللي كتافيكتي هاد Australian dollar. Donc هنايا ملي تشوفو هنايا هذاك واش news اللي عنده واحد l'impact قوي ولا l'impact moyen ولا l'impact ضعيف. حنا في هاد la période ملي كنشوفو l'impact قوي كن éviter باش نعملو trading. و l'avantage في هاد ال site هذا انه كنقدرو نشوفو ال forecast و attends، comme ça كنشوفو statistiques اللي قديمة و forecast بحال une prédiction ديال شحال يقدر يرجع الثمن. مثلا فهاد prédiction جات هي هاديك، هاد prédiction ما جاتش هي هاديك، ولكن quand même مزيانه. علاش؟ حيت شحال هادي les statistiques كانوا زعما ال chiffre كان moins 0.2، دابا رجع positif، راه 0.1 راه مزيانه، c'est bon، راه هي هادي داكشي اللي وقع. Alors pour هاد les news هادو كنشوفو هادو، alors ما يكون حتى aucun changement، ولكن on ما نقدروش نعرفو حيت هادو ce sont juste des prédictions عاود على حسب plusieurs facteurs ديال les news هادي عاود. المهم هادي كاملة عندنا ديال New Zealand dollar. Donc pour باش تكون عندنا واحد ال résultat مزيانين في ال trading ديالنا، on évite باش نتريديو مثلا بحال هادي. حنا كنتريديو euro dollar، ما عندها حتى شي علاقة معانا. Donc نقدروا نتريديو في هاد الوقيته هادي مع low impact، un impact très très faible على هاد ال devise هادي. Par contre في هاد الوقيته هادي، OK، donc هنا all day، donc toute la journée عندنا congressional election. يعني كانوا واقيلا داكشي ديال j'ai vu quelques. المسألة هذا les votes et cetera. Donc يكون عندهم واحد تكون ملونة شوية في هذا. شوفوا هنا la paire USD. Alors c'est tranquille alors. Donc c'est bon. Donc النصيحة ديالنا عملوا tracez، عملوا la charte ديالكم comme il le faut. غنشرح لكم كلشي en détail, les supports, résistances, les différents types de chartes. حيت بعض المرات كيكونوا كيتكونوا شي الرسومات plus ou moins كنعرفوا فين يتحرك le marché. مثلا plus ou moins هنايا هاد الرسم هذا كيتسمى head and shoulders, head and shoulders, épaule tête épaule. هذا كيعطينا prédiction. هذا كاين هاد la version هادي، كاين la version ديال épaule tête épaule, head and shoulders inversée. دابا هادي head and shoulders كتأشر بانه ال marché يطيح، وشحال كيطيح باش كن déterminer حتى نقدروا ن déterminer حتى النسبه ديال باش كيطيح. مثلا هو هذا العلو ديال ال head ديال ال tête هنايا 136 points. Alors نشوفو اذا مثلا دخلنا في هاد ال trade هنايا 100 هبط 149 points. Alors حنا l'objectif ديالنا pour être باش ن sécuriser يو les gains ديالنا، باش ما ن risquer يوش، وديما ما خصناش نطمعو اكثر. خصنا نشوفو مثلا هنا 136 points طلع، مثلا شوفو 136 points، غنعملو take profit ديالنا 136 points. نعم effectivement هنايا oui هنا نيت كنجبرو كاين واحد ال support اللي هو هذا هو ال support. Donc trading c'est très très facile. شنو الواحد ما خصوش خصو ينسى les émotions، يحيد les émotions، ي trader ديما بالعقل ويشوف la stratégie وي vérifier les analyses sans oublier les news. وان شاء الله في les leçons اللي ما جا ت développer يو اكثر المهارات ديالكم في ال trading.